الجهل. انا المشكل ديالي اختي مع واحد السيد، مول البيض، راه عنده قناة في التيك توك، هو كيسكن هنا في عين السبع في الوفاق، كيسكن حدايا الجار ديالي. دابا واحد عامين دابا دازت، عيط عليا قال لي ندير انا وياك فيديو، انت ولادك ما عندهمش باهم، راه الناس غادي نتعاونوا معاك، المحسنين غيعاونوك في سبيل الله. مشيت عنده للدار، دار معايا فيديو بيني الناس طالعوا معاه الداعمين ديالو، قالوا لي هاد السيدة راه غنتعاونوا معاها، ما دارش النمرة ديالي، قالوا لي غنصيفطوا لك انت غتعطيها. وهاد السيد شد الفلوس وعطاني 4000 ريال، قال لي هادشي اللي صيفطوا لك الناس. وقلت ليه كيفاش صيفطوا لي غير 4000 ريال، الناس قالوا لك غادي نعاونوه، قال لي هادشي اللي كاين. صافي ما بقيت سولت، شديت هذيك 4000، قلت ماشي مشكل، انا كنتلاوط اختي على وليداتي واخا ما عندهمش باهم، انا امهم وباهم، كندير عليهم ال ménage الحمد لله، كندير كروسه كنبيع ونشري. صافي نسيت وانا اختي ما بقيتش فكرت ديك عامين، صافي قلت خلي ربي اللي غيخلصو. انت حسيتي اننا صيفطوا لك الفلوس؟ ايه، راه دوات معايا مراة من برا، قالت لي صيفط لك 40000 ريال، واش عطاها لك هذاك السيد؟ قلت لها لا ما عطاني والو، هو bloqua ديك السيدة اللي عطاتني انا الفلوس بلوكاها، وهذيك الجالية اللي في اوروبا اللي كتدعم الناس في المغرب وما عطاهمش الفلوس، دارت بي شكاية في منصة في هذه الجالية المقيمه في الجالية عبر منصة محمد السادس، راه كاينه في الرباط، دارت بي شكاية، راه رافعين بي شكاية 30 شخص اللي رافعين بي شكاية. وهذا السيد دابا دازت شي جوج سيمانات بحال هكاك ولا ثلاثة، نقول لك شهر بحال هكاك، هذا السيد كان طالق ال live، كان كيفرق في البيض. جيت عنده وانا نقول له الله يرحم لك الوالدين اخويا، الله يسهل عليك، ها انت الاوراق ديال ولدي، راه ولدي عنده عملية صغير وانا ما عنديش الفلوس باش غندير ليه العملية، الله يرحم لك الوالدين شوف شي ناس داعمين يوقفوا معايا يديروا لي الولدي العملية، ما يعطيونيش انا الفلوس. قدام الناس في ال live كيتفرجوا ويقول لي سيري قلبي على ولادك باهم فيناهم. عرفتي شنو هي ديك الكلمة اختي؟ هذيك الكلمة راه هي اللي كتجرحني انا في الداخل ديالي، اللي خلاتني كتبت به شكاية عند وكيل الملك بلاد السيد هذا استغني، وهذا السيد خدا لي فلوس ولا كيعايرني بولادي، ودابا كيعايرني قدام الناس، وها هو دابا السكرينات ديال التليفون ديالي كيصيفط لي message كيهددني غير البارح مع 10:30 ديال الليل. اش كيقول لك في التهديد؟ كيقول لي شتي ديك البلاصة اللي جالسة فيها كتبيعي وتشري، والله حتى غنحيدك منها، والله لا بقيتي جالسة منها. وكيعايرني بالفاعله بالتاركه بالكلام اللي ما كاينش، وكيعايرني سيري قلبي ولادك على باهم فينا هما هي الحشيشيه. دابا ملي درتي الشكاية ديال وكيل الملك شنو؟ شكاية كتبت اختي عند وكيل الملك، ان شاء الله نهار الخميس غادي نتقابل انا وياه في الكوميساريه باش هذا السيد هذا ينال الجزاء ديالو داكشي اللي كيدير. هذا السيد هذا راه معدي، راه اي واحد يهبط الوفاق العين السبع وغيسول على هذاك السيد مول البيض اللي كيفرق البيض، كيعاونوا الناس، ما كيعطيش الناس المعاونه، كيستغل الناس، كيديروا بهم فيديوهات، الناس كيصيفطوا لهم فلوس، هذا السيد كياخذ لهم الفلوس كيعطيهم 4000 ريال. ماشي غير انا، بزاف ديال الناس كيصرفق العيالات اختي، قسما بالله العلي العظيم. شي مرة دي كاينين اللي عندها ولادها، كاين اللي عندها راجل ما تقدرش تبان، ولكن انا اختي راه داكشي الواقع اللي كنقولوا. غيهبط الوفاق العين السبع، اي واحد يسول على هاد السيد مول البيض باللي كيستغل الناس بزاف، وقسما بالله العلي العظيم وربي شاهد عليا كيحيد سروالو على العيالات. تصور العيالات مجموعين عليه كيحيد سروالو على العيالات وكيعاير العيالات من الحزام لتحت، غير الهضرة الخايبة. هاد السيد هذا ما لقاش اللي يوقفوا عند حدو، راه بزاف هاد السيد، راه طغى علينا بزاف، راه بزاف. انا المطالب ديالي بغيت الجمعيات توقف معايا، جمعية الامهات العازبات، بلي هاد السيد هذا راه دمر لي النفسية ديالي وديال ولادي. علاش توصل بك تعايرني انا بولادي؟ انا ولادي راه ما دايرهمش محتوى كنطلب بيهم ولا كنبينهم اختي في تيك توك. انا ولادي كنضرب عليهم التماره، الجفاف، دايرة عليهم كروسه كنبيع ونشري، ولكن باش قدام 1000 ديال الناس تعايرني بولادي، لا ما تعايرنيش. وكنطالب من القانون الخبرة ديال التليفون ديالو، ديال الفيديو اللي سجلت انا وياه مسحو، وال live اللي كنت فيه انا طالعه معاه علاش مسحو، والسكرينات راه كلشي عندي، كلشي غيتقدم عند وكيل الملك، وان شاء الله انا عندي ثقة كاملة في القانون بلي غياخذ ليا حقي. انا كناشد مدام بقالي وكناشد الجمعية ديال الامهات العازبات وحقوق الطفل، علاش كيبين لينا ولادنا هذا السيد، كيبين ولادنا بدون العلم ديالهم. انت عطيتيه، انت اللي قلت خليتيه يبين لك ولادك. لا ولادي ما بانوش، وولاد الناس كاملين، ولاد الناس كاملين هنا كيتبانوا في فيديوهات. ووالديهم بدون العلم ديالهم، والناس كيتصوروا بدون العلم ديالهم هنايا. هادشي اللي كيدير فيه راه بزاف، راه غير قانوني، وبزاف كيطلعوا بزاف ديال الناس اللي كيسبوا المملكة المغربية وعنده هو في ال live. يعني انت مغربي كيفاش غتخلي واحد يقول لك طز المملكة المغربية وانت مغربي وكتسب لينا بلادنا؟ حنا ما كنسمحوش شي واحد يطيح بينا اختي، حنا كنسعاو الله سبحانه وتعالى مهما وقفت عليك الا وانا محتاجه. يعني خاصك تعاون معايا، اختك واقع عليها نفس المشكل، يعني خصك واقع عليها نفس المشكل اللي واقع ليا، خاصك تحس بيا، ماشي تدمرني وتدمر لي النفسية ديالي وديال ولادي. وكيدوز يعاير ولادي، كيقول لهم ولاد الفاعله ولاد الشركه، يقول لكم تقلب لكم على باكم. انا كناشد الجمعيات يوقفوا معايا، الله يرحم لكم الوالدين. بزاف راه بزاف اخويا، هادشي راه بزاف، هادشي هاد السيد طاغي بزاف، راه يسولوا غير الجيران ديالو l'immeuble فين كيسكن. هاد السيد راه كيعرب من الحزام لتحت، وكيدير المخدرات، كيتعاطى لجميع انواع المخدرات، وكيطلب الداعمين بالناس، كيطلب الداعمين وفلوس الناس، كيمشي مشى شاري برطمه بفلوس الداعمين وما كتعطيش الناس فلوسهم. علاش؟ الناس غير كيديروا الخير في سبيل الله، يعني حتى خاصك ربي عطاك واحد الخير، خاصك دير الخير مع الناس ماشي دير للناس. راه اي واحد اخويا غتسولو هنا في الوفاق غيشهد شهادة ديال الحق، وانا راه عندي 40 شاهد راجل ماشي امراة، 40 شاهد اللي غيوقفوا معايا بالحق وغيشهدوا بكلمه الحق هنا في الوفاق بلي هذا السيد معدي وكيتعدى على الناس، وبزاف ديال الحوايج اللي كيديرهم اللي خايبين اللي ما غيشرفوش بالبلاد. انا كنطالب مدام بقالي الله يرحم لكم الوالدين، استاذه الله يسر امرك، طغى علينا بزاف، راه طغى علينا بزاف واحد الطغيان راه ما كاينش بحاله. انا كناشد الجمعيات يوقفوا معايا، اي واحد يوقف معايا. هذا السيد مشى كيقول لهم بلي انا خاطفه لي بنته 3 ايام، انا عندي الكاميرا في l'immeuble فين كنسكن، يعني غتجي غيطالبوا الناس، غنطالب الامن الوطني وغنطالب سعادة وكيل الملك باش يجبد التسجيل ديال الكاميرا بلي انا ما واصلاش لهذا الشيء. حتى هو كنحسبوا معاهم، اي واحد كيشوه بتصويره البلاد خاصو ينال الجزاء ديالو. اي واحد، لا مونينيكس لا ود الشينويه لا اي واحد في تيك توك. حنا خويا دايرة تيك توك ماشي ما دايراش، ولكن ما دايرش ولادي محتوى وما كنسعاش. انا اللي خاصني نسعى في تيك توك ونقول لهم راه ولادي ما عندهمش باهم وندير بهم محتوى ونسعى، لا هادشي راه كنخدم على ولادي بدراعي وكنتقاتل على ولادي. غير على البلاد مني واحد جاي من السويد وكيقول لي طز. عندي هاد الفيديو خويا راه بالتسجيل، عندي هاد الفيديو غنقدمه لسعادة الوكيل. هاد السيد هذا ابو اسلام من السويد كيقول لهم طز في المملكة المغربية وطز في المغاربة وطز، وكيعاير لنا المملكة المغربية باش يعطينا 200 دانون يصدق على الدراري ويقول لي بين لي الدراري. كيفاش الدراري غيبانوا بدون العلم ديال والديهم؟ انا كنطالب مدام بقالي، هادشي راه كيحرقني في القلب ديالي، هادشي راه ضرني بزاف. كنطالب مدام بقالي والجمعيات والقانون اي واحد يوقف مع هاد السيدة هادي زاير، حيت ما عندي حتى شي واحد اللي غيوقف معايا، حتى شي واحد من غير الله سبحانه وتعالى. وهاد السيد راه طغى عليا بزاف، طغى عليا بزاف، كيجي يعايرنا خويا في البلاصة فين كنترزق انا، الله يجي يتهجم عليا.